السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محل اثاث الثقة. اثاث الثقة كما عودتكم toujours جديد. رانا في كما يقول لك ايام تاع رمضان المبارك. واش راح نقول لكم؟ ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا، ان شاء الله تكون كما يقول لك في ميزان حسنات صيامكم في الجنة. نبدا لكم اليوم بالصالون اللي راهو ولا بقوة قلبي، اللي راهو عاد باي كما يقول لك ال couleur اللي حبيت راهو كاين disponible. حاجة bien bien finie، حاجة اللي كما يقول لك اللي تبيع روحها ومهمة مهمة للعائلة كبيرة. بارك الله فيكم اللي راهم toujours commentez لنا، بكم يوصلنا للعالمية، بكم اللي يوصلنا للقمه. اثاث الثقة toujours تقول لكم نحن الاصل والباقي تقليد. حنا رانا هنا ونبقاو هنا، ولا رحنا حنا المحل يقعد toujours هنا. نولي للصالون ديالنا، الصالون تاعنا اللي مخدوم قلبي، مخدوم ال accoudoir تاعو. نبداكم بال accoudoir اللي حاجة مهمة solide solide. هذا ال accoudoir اللي راه مخدوم ب le hêtre، حاجة خشينه، حاجة bien finie bien finie. و même من تحت toujours راه فيها la finition كامل بال hêtre، مخدوم بالباج. تحب la couleur gris كاين، تحب ال marron foncé، marron clair. مدام الاخت الكريمة عند اثاث ثقة كلش كاين، demandez سمانه يكون واجد. مخدوم بال antitache و démontable كيما شفنا الصالون اللي فات. رانا حنقول لكم الصالون هذا toujours حاجة bien finie، تنحي وتغسليهم مدام وتعاودي ترجعيهم عادي جدا. مخدوم بال antitache، قاعدة تاعو D 30، ظهر ديالو بال D 30. ال une place تاعو شو شحال شباب خويا، une place تاعو فخم فخم. هذا حنا toujours كنا نعيطوا له العروبي. علاش؟ القاعدة تاعو جاية bas، جاية هابطة، ما يجيش عالي. حب يقول الشيوخه العجايز كامل يحبوا هذا الصالون parce que واسع ومفيد مفيد حتى للظهر. الصالون هذا اللي راهو toujours كيما قلنا لكم فيه 7 places، les 3 places تاعو هاوليك، حاجة ما شاء الله، حاجة bien finie كيما وصفت لكم. قاعدة تاعو في ال D 30، la fini la carcasse ديالو داخل بال bois rouge. واش نقول لكم؟ الصالون هذا toujours sur garantie. كي نقولوا حنا garantie، يقطعوا لكم الاولاد علينا، يقطعوه لكم الجيران علينا، يقطعوا يتقطع لكم علينا، يتكسر ولا يهبط la mousse تاعو تهبط علينا. Bon نولي le prix تاع الصالون هذا. الصالون هذايا كالعادة 14800، ساعدوكم والله صدقوني نوصلوه لكم من عندنا. صالون ما شاء الله. واش راح نقول لكم في الاخير؟ ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، كثرونا من ال j'aime، كثرونا من abonnés، حنا رانا هنا toujours في خدمتكم. ما عليا غير نقول لكم صحة فطوركم، سلام.